لكن أفضل أبيات أنا لا زلت يعني الحمد لله بفضل الله تعالى أقولها دائما، لأن اتصل علي أحد الشباب هنا في الرياض، كان عندي محاضرة قبل 4 سنوات، قال يا شيخ أنا كنت، هو موظف في الاتصالات السعودية، يقول أنا كنت لاهي والله، كان أخوي يقلب الجوال وسمعت أبياتك هذيك التي تقول فيها: قد مضى العمر وفات يا أسير الغفلات، حصل الزاد وبادر مسرعا قبل الممات، فإلى كم ذا التعامي عن أمور واضحات، وإلى كم أنت غارق في بحار الظلمات، لم يلن قلبك أصلا بالزواجر والعظات، بينما الإنسان يسأل عن أخيه قيل مات، وتراهم حملوه سرعة للفالوات، أهله يبكوا عليه حسرة بالعبرات، أين من قد كان يفخر بالجياد الصافنات، سار عنها رغم أنف للقبور الموحشات، فاغنم العمر وبادر بالتقى قبل الممات، وأنب واقلع عن عظيم السيئات، واطلب الغفران ممن ترتجى منه الهبات، ثم نادي في الدياجي يا مجيب الدعوات اعفو عنا يا كريما يا سريع إلى آخر ما قال. يعني قلت قديما في محاضرة في الجنوب، لكن أحد الشباب الطيبين سجلها ثم أشاع، والله ما كنت أدري عنها، لكن قابلني قال أنا هدايتي والحمد لله بفضل الله ثم سماعي لهذه الأبيات. سبحان الله.